صباح الخير عليكم، السلام عليكم. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو نتوما في احسن الاحوال. درت هذا الفيديو ديال كيفاش دوزي نهار العيد مزيان مع عكوزتك، ودرتو privé حيت جاتني الصورة عوجه، قلت حتى من بعد ونقادها. المهم اني قاديتو، داكشي ما جاش ما طلعش، خليته تاني حتى العشية ورميته، ولكن المهم ما عجبنيش الفيديو. صافي المحتوى ديالو زوين وافكار اللي قلت لكم زوينة، ولكن ما عجبنيش في هاد الصورة ال miniature هادي اللي كنحطو هنايا في امام الشاشة اللي كتشوفوا دابا، درتها مقلوبة. المهم كيفاش دوزي اختي العيد بخير وعلى خير مع عكوزتك، انا غنحاول نعاودو. كنتمنى اختي الا راجلك قال لك نمشيو ندوزو العيد مع امو ما فيها باس. الا كنتي اول مرة غتعيدي معاهم، المهم انا كنهضر مع البنات اللي يلاه متزوجات تقريبا عام عامين 3 سنين. المهم هذاك الولد الا كان هو الكبير في خوتو، الا كان هو بوحدو، الا كان المهم عنده الظروف صعيبة باش يشري لك العيد، الا كان المهم اي ظروف كانت وكان راجل مزيان ومزيان معاك ما فيها بس تمشيو تعيدوا معاها. المهم هو كيفاش دوزي معاها العيد. مني تفيقوا ان شاء الله في الصباح، صباح العيد، المهم كل العادات ديالو والتقاليد ديالو. مني كتوصل الاضحية باش تنحر الاضحية، كنتمنى اختي او بنتي الا كنتي باقا مبتدئة باقا صغيرة عاد تزوجتي العام الاول كيف قلتو هذا، حاولي ما امكن تعطي المجال للام الزوج ديالك باش توريك، ما فيها باس. حيت تفكرت دابا واحد التعليق جاني من عند واحد الاخت، قالت لي من الاحسن تكون جاية عارفه من دارهم. ايه مزيان تكون عارفه، ولكن لا، لا جات عارفه من دارهم كيف جاوبتها في التعليق غادي غدوز عليها الدكاكه بهذا المعنى، كلشي غتعرفو، غادي يدوز العيد كله على ظهرها. لا واخا تكوني عارفه اختي، خليهم حتى هما باش يعاونوك، ماشي اي حاجة غتحطي فيها يدك انت غتقولي لا، تقول لها خالتي انا كنعرف، خالتي انا كنعرف، ايوا اذا غدوزي العيد كله على ظهرك. لا خليهم هما يديروا التقاليد ديالهم، انتي بقيتي تعاونيهم، انتي غير تشوفي كيفاش خالتي كديروا لهادي، كيفاش خالتي كديروا لهادي، وفي نفس الوقت هي كتخدم وانتي كتخدمي وكلشي كيتعاون، وباش دوزي العيد ان شاء الله بخير وعلى خير. وكنتمنى ما تنسيش راسك، لبسي شي حاجة زوينة في صباح العيد، كما كانت على حسب الامكانيات ديالك، المهم تكون نقية وتكون مصلوحه. هذوك القفيطنات وداكشي اللي في البلاكار غير جبديه، اي واحد كان عندك زويون جبديه لبسيه. المهم هادشي في الصباح. مني يجي كيف قلت في الاضحية هذه كيفاش تلبسي عاود، كيفاش تكوني في لابسه. مني نجي ما تلبسيش اي حاجة، مني وقت الذبيحة ما تلبسيش اي حاجة، شي حاجة مقطعه ولا شي حاجة قديمة ولا لا اختي، لبسي شي بيجاما ولا شي كسيوه هكا تكون طويلة، تكون عاد شاريها جديدة، ماشي جديدة زعما عاد شريتيها هاد الايام، لا تكوني شاريها هاد العام هذا، تكون باقا عليها القيمة. المهم الا جا عندهم شي حد ولا شافك شي حد ولا هذا ما يشوفكش اختي لابسه شي حاجة مبهدله. المهم هادو بالنسبة نصائح بالنسبة للبنيتات الصغار اللي عاد بادين في الحياة الزوجية. كنتمنىكم البنيات تكونوا راسكم صغير، وتكونوا تحترموا ركيزاتكم. انا في الفيديو الاخر قلت بان الراجل الا كان مزيان معاك غديري على وجهه، غتمشي وغديري.